النائب عبد المنعم إمام. الشاعر الكبير أحمد مطر له مقولة بتقول: صمتك أحيا ولكن الذي ألقاه ينطقني. هذا القانون، وأنا بتكلم من وجهة نظر شخص ليبرالي مؤمن بالاقتصاد الحر، كان من أكثر المشجعين لهذا القانون رغم موجة كبيرة جدا من الانتقادات كانت في وقتها. وبتكلم أنا كلامي هنا حرصا على هذا القانون. هذا القانون كانت ميزته الرئيسية إنه قانون وصندوق مستقل، ليس صندوقا حكوميا بالمعنى الرسمي زي صندوق إعانة الطوارئ، زي صندوق التنمية الحضرية، زي غيرها من الصناديق اللي تابعة للسيد رئيس الوزراء. خطورة هذا التعديل اللي أنا برفضه شكلا وموضوعا إنه هذا الصندوق بهذا التعديل أصبح تابع لرئيس مجلس الوزراء اللي هو أصلا رئيس الجمعية العمومية ليه، وما كانش في أي داعي لأنه إحنا نعمل هذه التبعية للسيد رئيس مجلس الوزراء. في صندوق اتاخد ليه 13 وزارة أصول، حجم أعماله 200 مليار جنيه، ولكن ده كان مقبول في حالة إنه الصندوق ده صندوق مستقل. لكن النهارده بقى صندوق زي كل الصناديق التابعة للسيد رئيس مجلس الوزراء اللي هم كثيرين للغاية، لكن رقابة البرلمان عليه رقابة غير كاملة. البرلمان يرسل إليه فقط دونا عن كل الصناديق، وده كان مقبول قبل ذلك القوائم المالية، لكن برامج الصندوق وخططه وبرامجه لا يناقشها البرلمان. وبالتالي احنا هنا بموافقتنا على هذا القانون بنعمل تشوه لأول مرة. صندوق بقى تبعيته كاملة داخل الهيكل الإداري للدولة، تابع لرئيس مجلس الوزراء، ولا رقابة على ولا رقابة على أي من أعماله تابعة للبرلمان المصري. وبالتالي أنا برفض هذا القانون من حيث المبدأ رغم مناقشتي الكبيرة مع الحكومة في اللجنة ورفضها التام لأي تعديلات. قلت لهم يا جماعة شيلوا جملة يتبع رئيس مجلس الوزراء وهو رئيس الجمعية العمومية وخلوا وزير مختص يتغير وتنتهي المشكلة. لكن احنا كده بنعمل كيان مشوه لأول مرة داخل قانون مصري ولا شكل له آخر. حتى الصندوق تحت مصر، صندوق تحت مصر قايم على التبرعات مش على نقل الأصول اللي زي صندوق مصر السيادي. وبالتالي احنا هنا بنسن سنة الشرعية ليس لها مثيل من قبل. شكرا يا فندم. شكرا. تصحيح بسيط، هو يتبع مجلس الوزراء وليس السيد رئيس مجلس الوزراء طبقا للمادة 2 الواردة من الحكومة وقد وافقت عليها اللجنة.